البنات، السلام عليكم. كيراكم؟ لاباس عليكم؟ صحة عيدكم لافونس وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد المشتريات شريتهم سي موان شير، وراني في لاكويزين راني في لاكويزين الصغيره تاعي. مرحبا بكم البنات. جبت لكم هاد المشتريات تاع اليوم، شريتهم يامس وبقيتهم موان شير. سي بروموسيون بزاف. هاد الحوايج كاع ما جاتنيش حتى 10 يورو، ليها بغيت نوريهم لكم. وجبت لكم هذيك لاباري تاع لازير اللي قلت لكم شريتها صافي، يعني في عام نهيت شريتها. صافي لازير ديال لازير. ودوك تشوفوا كي نستعملها تشوفوا النتيجه تاعها تخرج ان شاء الله. قعدوا معايا البنات ودوك نوريكم. مرحبا بكم البنات. ندير لكم بهاد لاباري اللي شريتها من تيلي شوبينغ. هذه هاي اسمها، هاي وين اسمها ديرموند. دي النتيجه مليحه البنات، ودوك تشوفوا كي نستعملها. قعدوا معايا. هاي وين هذا مارك. هاي وين البنات، راكو تشوفوا فيها. نزيد لكم سمحوا لي البنات. هاي وين البنات، دوك تشوفوا كي نستعملها. ديروا اي كريم يكون عندكم، ديروا اي كريم. تبدو ديروا طلعوا الفوق. مع ديروها فوق العينين صافي طلع هذوك اللي يكون عندهم لي غيد واللي يكونوا مجيت الفم. راكو تسمعوا البنات. هاي وين كدير الضو. هي هنا ما دير والو، مي هذه تاع الوجه وتاع اليدين. مام تاع اليدين اللي يكونوا اليدين فيهم شويه الاخر، فيهم لي غيد تاع الوجه اللي يكون فيه لي غيد، وكاين يديها شويه يكونوا مرخوفين منا. وديرها في اي بلاصه، في اي بلاصه تاع الكور، وفيها نتيجه. البنات كي ديروها عند العينين الحاجب يطلع. 3 دقائق الحاجب يطلع. فيما تاخدو عند لاكوفوز وديروها غالي. هاي وين البنات سموها ديرموند. شريتها من تيلي شوبينغ، شريتها ب 120 هكا، 120 ولا 130 ولا ماني عاقله. هاي وين البنات. هذه تجي طلعي بها الحواجب كي يكونوا طايحين من فلوتور تاع الفم فاني، طلعي بها في لي كوتي هذوك اللي يجوا منا ومنا عند النيف، هاني الخد يطلع بها. زعما استعملتها دير نتيجه بيان. ودير واحد هي شويه كي شغلت كي الضو بصح ما يهلكش. هيا تقدي في الضو البنات. هنا غير راني ندير لكم فليسي، هي تجي في الوجه. راني نوريكم كي تطلع. شوفوا البنات كي تقعد تطلع. ان شاء الله تعجبكم هاد لاباري. ومرحبا بكم البنات. والبنات زدت باش نقول لكم فاني في ليدال راهم دايرين بروموسيون اللي راهم ساكنين هنا سور باري ولا هنايا في فرنسا. هاد الحسن البنات، هيا ميل دو فلور. رطل ب 2,50 سي موان شير وحرة. هاهو وين رطل ب 2,50. شريت 3 وديجا راني شاريه 3 باش نديهم لما. والبنات هذه دوف راكو تشوفوا فيها.
هذه شيتها 1 اورو، كان 3.50 ردوها 1 اورو. ستان كريم، هاهي وينا بوغ لو كور دوف. وهذه فاني كتدير 4.50 شريتها 3 اورو. هيا فاني كريم هذه سي دوف. هيا وين البنات، انا نحب دوف بزاف. وكاين هذه البنات، هذه اكستري، هذه فيها 12 اكستري دو بارفان. فيها 12. هيا وينا فيها كاع لي زيكستري، فيها البوم، فيها لي فروي، هيا فروي روج، فيها كاع لي فروي، روز، لافوند، جاسمين ودو سونتال. فيها هما لي بواط هنايا، هادو كاع دي بارفان. راكم تشوفوا لي زيكستري تاع البارفان، تزيدي معاهم، انا نزيد معاهم غير الماء البنات، ما نديرش معاهم الكحول هذاك اللي ينباع. كاين اللي يدير معاهم الكحول هذاك، ماشي الكحول هذاك تاع الكحول جو كوا 2%، انا نو ندير معاهم الماء ديريكت ونديرهم في القرعه. عندي واحد القرعه ونستعملهم. هادو شريتهم جو كوا شريتهم 3 اورو. هيا وفيها 12 وبارفان، ماشي بارفان هادي، هاهما لي زيكستري دو بارفان، فيها 12. هادو فاني راهم دايرينهم بروموسيون. هاهما وينا. هذا راك تشوفوا، هذا جل دوش شريته 1 اورو. هاد الحوايج كاع شريتهم 1 اورو. هذه شريتها 1 اورو 50 نرطه، شي 3 وحداني جبدتها، وهادو باغي نديهم معايا. راني شاريه لي ستيكو كاع، مي نبغي نخطا سي موش شاري. البنات لقيت هذه في المارشي، هاكو تشوفوا فيها البنات. هاكو تشوفوا البنات لي بايط، هذه كديري مكياج ولا هاكي تشوفوا. البنات هنا وين قلت لكم انحرقت داك العام، انا كاع محروقه منه. هاهي البنات نديرها لكم هاد الجهه، هاهي شوفوا دير واحد لي غوفلي. ابخي لي ديري المكياج ديريها من الفوق. راكم تشوفوا البنات ولا مانيش نشان مع هاهي وينا شريتها 1 اورو. وشريت هاد المكياج فاني شريتها كاع 1 اورو. ها هو سي لا مارك. هادي ماسكارا وهذا روج ا ليف موف، هذا باش نديه للبنات لي. وندي فيرني فاني 1 اورو. هادو كاع 1 اورو البنات. هذا كسر تاعها. ها هو وين البنات، هادو شريتهم كاع 1 اورو، هادو كاع ب 1 اورو. وهاد لا كريم، وهاد لا كريم البنات، هادي بالحسن، هادي كريم دو جور ودو نوي، ديرها في النهار وديرها في الليل بوغ لي غيد. وكاين هادي تاع الاسكارغو، كسموها الاسكارغو تاع الببوش، هادي هي. وهادي تاع الحسن البنات، كاين زوج، شريت هادو زوج. هادو شريتهم 3 اورو 3 اورو، بغيتهم موان شار. هاد لا كريم فاني تاع الرمان راكم تشوفوا فيها، هادي مليح للكور البنات، مليح للوجه، صافي الله مليح للوجه. درتها خطره وعطاتني واحد النتيجه، الوجه يولي غوز يتفتح دي فيتامين. هادي و ميم طون كريم، هادي شريتها من ايدال. هذا جيل لافون، هذا اللي نغسل به وجهي طول الجور. ها هو وينا،
هذا هو اللي نغسل البنات به وجهي. هذه البنات لقيتها سي موان شار، لقيتها دوغو مليحه، ديري فيها مملحات ولا ديري فيها كاطو حلوه ولا حاجه بالحديد. هاي جايه طويله، لقيتها دوغو نديرها معايا. هذه اوسي دي كريم، هذه كريم كور دو بانان. هيا وي هذا البنات سكادو صغير. وي ديري فيه كاش صرفي يقعد لك ولا حاجه. هذا دي انا دايته لما البنات. هذا باغا نوريكم واحد الشيء. راكم تشوفوا البنات هادو تاع الشوشو كيما قالت البنت بنتي لي شوشو تاع الشعر، بصح خير من هادوك تاع الكتان، خير من هادوك الاستيك. هادو سي ميو، ما يشدو شعر، ما يشدو وسخ، ما يشدو حتى حاجه. 1 اورو شريتهم، 3 ب1 اورو ملاح. هادو تشدو بهم هكا، انا نشد غير بهم. كي تبغي تقلعي هذا الشوشو ما يلصقلكش في الشعر، سي فاسيل باش تقلعيه. هادو اللي عندها شي بنيات صغار وكاع ما يشقاش يديروا هذا، سميوهم بلاستيك وبالخف ينغسلوا البنات. هايا هذا شريته، هاد شريت وحدين وعاود زدت هادو شريتهم شويه غاليين، سي 14 اورو. دي بانسو بور الماكياج. وهذه البنات هذه كريم سولير. واني شريت كريم سولير راها لهيها في الباكاج ديجا لميت صوالحي. كريم سولير او ميم طون بور لي ريد، على زوج بور لي ريد او ميم طون كريم سولير. راني شاريه وحده لهيها ثاني ما جبتهاش. وكاين ها وين هذوك اللي قلت لكم عليهم. هكا تلوي الشعر وفي سي فاسيل باش تقلعيهم شعرك، سي ميو هادو البنات. راني شاريها ماوينا وندوري. هادو دي كراب شريتهم 1 اورو. هاد الحوايج كاع ما هادي وحدها بالك. هاد الحوايج 12 اورو هكا جاتني. هذا دي كريم، هذا شريت واحد وعاود زدت واحد لما باسكو عندها شنيفه شويه تقشروا لها، نديرها في المشتا ولا في الصيف. وهذا دي ماكيون البنات بور لي زيو. هذا بالخف يقلع. والبنات اللي ما يكونش عندها دي ماكيون نصحكم، اللي ما يكونش عندها دي ماكيون يكمل لها في الدار، دي ماكيي بزيت زيتون، زيت العود. دير هكا شويه في كوطون ولا حاجه ولا اي حاجه اللي تمسحوا بها، ديروا زيت زيتون وتمسحوا. سي ميو كي ديروا الصابون وتغسلوا وتعاودوا ديروا زيت زيتون او ميم طون ما يضرش العينين، و ميم طون بالخف يقلع لكم هذاك الشيء الكحول ولا غيسيل ولا اي حاجه تكونوا دايرينها. والبنات هذوك لي بواط راكم تشوفوا فيهم بلو، هذوك شريتهم 50 سنتيم تاع سكر ولا تاع حاجه اتاي ولا سكر ولا شريتهم ما شاء. وهذاك الغوز اللي من هيه سي دي ماكيون نو سي عليكم واش دي ماكيون دي سولفو تاع الفيرني. شريتها 1 اورو البنات. هاد الحويجات كاع جاتني بالك جاتني 12 اورو هكا او ميم با. سي موان شار لقيتهم باسكو دايرين بروموسيون لي راه ساكن سور باري، راه في ليدال راهم دايرين بروموسيون سي موان 70. وبهذا الشيء البنات نقول لكم مع السلامه،
ودمتم في رعاية الله، وكل عام وانتم بخير البنات، وصحة عيدكم. باي البنات.